السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة VGS للمبتدئين. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش شنو درنا. في الجزء السابق زدنا الداتا اوبجي، زدنا لي ميثود اللي قلنا في ديبونس و الكاع. فدابا شنو غادي نديرو؟ غادي انا بغيت نزيد غير واحد الحاجة، غادي نحيد هاد الفورم حيت من فاش كنكليكي على لي بوطون كيدير. فممكن انني نزيد واحد الكود في جي اس فاش كنبلوكي السابميت ديال الفورم، غير انا داك الكود نسيتو، فحيت عجزت انني نعاود نقلب عليه. فغادي نحيد الفورم، نشوف واش غادي تبقى دائما فورم inline ولا لا. فإلا شفتي هنايا كيعطي علامة استفهام، حيت فاش كنكليكي على البوطون كيدير السابميت للفورم، والفورم مني الا ما حددتيش واش بوست ولا كات فهي بار ديفو كدير كات. فاش بأنه يعني ستيل تبدل، فغادي نشوف. غادي نرجع لهنا، غادي نعاود نرد الكود. فكاين واحد الحل اخر بلاصة ما ندير فورم، غادي نردها ديف، خرج من باب واسع. شوف دابا فكما قلتلك الفورم بار ديفو، فإلا ما حددتيش فهي رجعت كيف كانت. فإلا ما حددتيش واش، فدابا فاش كنكليكي هنا ما الفورم ما كتمشيش. فإلا ما حددتيش واش بوست ولا كات فهو اوتوماتيكمون بار ديفو كيخدم كات، داكشي علاش كيعطي داك علامة الاستفهام تما. فدابا شنو قلنا بأن غادي نخدمو بلي بوس. فلي بوس شنو كيمكنني انني ندير؟ فكيمكنني انني نصيفط كما قلتلك واحد الحاجة ولا واحد الفاريابل ولا واحد القيمة من واحد الكومبوننت لواحد الكومبوننت اخر. فباش نصيفط من الكومبوننت مثلا هذا الديبونس، فالديبونس هو الفيس ديال هاد الاب اللي هو يعني تشايلد، يعني بحال تقول ولد هاد الاب بوين فيو ولدو. فباش نصيفط من ديبونس، الا بغيت انا نصيفط من ديبونس فغنشوفها من بعد نصيفط الاب بوين فيو، فخصني نخدم بالايميت، كان بلي زيفينمون، كان ايميتي واحد الايفنت ولا واحد الايفينمون. وإلا بغيت نصيفط من هنا فكنخدم يا اما بلي بروبوزيسيون بلي بروبس، ولا ماشي لي بروبوزيسيون لي بروبس. كنصيفط لي بروبس لهنايا، ولكن حنا دابا المشكل اللي عندنا هو اننا خصنا ملي نكليكيو على هاد البوطون هادي فخص اوتوماتيكمون يتزاد هداك في الاراي هاد المونطون، ويتزاد ويتافيشي هنا ويتافيشي عندنا هنايا وحنايا، حيت الاراي عندنا سواء في الديبونس او لا في الكاع، يعني عندنا في الكومبوننت اللي هو تشايلد. فواخا غادي نصيفطو البروب فممكن انني نجي هنايا مثلا، ماشي هنايا، نجي في الديبونس هنا وندير بروب داتا، ففعلا غادي نستقبل الداتا نزيدها هنايا من فوق النيم. فعلا غادي نستقبل الداتا اللي عندي في الاب بوين فيو. ولكن المشكل اللي عندي هو انني ما غاديش الاخر. المشكل اللي كاين هو انه ما غاديش كسميتو لي فونكسيون ما غاديش يتنفذوا. يعني هاد الفونكسيون اللي عندي هنايا، هاد الديبونس اللي كاينه لتحت واد كاع اللي كاينه حتى لتحت، فما غاديش يتنفذوا. يعني الا صيفطنا غير الداتا، فخصني نصيفط الداتا ونزيد داك الداتا في الاري. فباش نزيدها كما قلت لك باش ننفذوا يعني داك لي فونكسيون فخصنا نخدمو بالبوس. فغادي نزيدو البوس بطريقه ساهله، يعني غادي نخدمو يعني بواحد، فغادي نخدمو غير بنفس الطريقه اللي درنا يعني في المين. فقط غادي نريكوبيري اول حاجه، غادي ندير import view هكذا from view، حيت البوس كاين في الفيو فضروري ما ندير import الفيو باش تعطيني البوس. وغادي نجي هنايا في الداتا،
ندير واحد البروبريتي نسميها بوس، وغادي نانستونسي لوبجي من الكلاس اللي هي فيو بطريقة بسيطة. ندير نيو هكدا فيو وغادي نفتح الأقواس صافي هادشي اللي كاين. فدابا البوس هو عندي أنا في هادي، فغادي نجي لهنايا مور كومبوننت غادي نزيد لا ميثود ديالي، حيت حتى هنايا في الاخر في هاد لي بوطون هادو ضروري خصني ملي نكليكي عليهم تنفذ واحد الفونكسيون. فغادي نزيد نفس الفونكسيون اللي ندير تقدر تسميهم بطريقه مغايره ماشي ضروري دير نفس الاسم. فغندير اد ديبونس، فنبداو بعدا بالديبونس ومن بعد نشوفو الكاع. فقلنا غادي نبداو بالديبونس. فاول حاجه شنو غندير؟ غادي نصيفط البوس، يعني غادي منين نكليكي على ليفينمون غادي نديكلونشي واحد الايفنت. فهاد الايفنت هذا غادي يكون هو اللي غادي يكون فيه البوس. داك البوس هو اللي غادي نعطيو فيه السميه ديال ليفينمون اللي بغينا حنايا. فغادي نقول 10.10.bus .emit، يعني غادي نيميتيو ولا غادي نيميتي واحد الايفنت، وهاد الايفنت هذا غادي يكون في هاد البيس هذا. البيس بحال تقول الطوبيس هز لك شي حاجه وديها لعند واحد السيد اخر، انت مسخرو انت مصيفطو قلتي له هاك سير دينا مثلا هاد الصخره هادي ديها لي للفاس لعند مول الطاكسي. فهو هاد البيس هذا حنا غادي نصيفطو له واحد الصخيره غادي دينا لهاد ديبونس، وغادي نسميناها اد ديبونس. هاد الصخره اللي مصيفطين له حنايا سميناها اد ديبونس. من بعد خصني نصيفط البوس ديالي نصيفطو مع الايفنت. فكما شفنا من قبل كندير كنخدم سواء تخدم بالفي بايند اولا تخدم غير بالدو بوين، يعني حتى هي كتعني بانها راني كنخدم بالفي بايند. كنقول بوس هكذا كنعطي السميه ديال البوس. فالبوس السميه ديالو هي هذه اللي زدنا هنا في الداتا بروبريتي، هاد البوس هذا. ونفس الشيء كنصيفط الداتا، خصني نصيفط حتى الداتا حيت الداتا هي اللي فيها لوبجي اللي فيه الليبيلي والبرايس اللي هما هادو. كنصيفطهم للديبونس. فشنو بقالي غير فاش نكليكي على البوطون اللي هي ديال الموان اللي هي هادي. فهنايا في الاون كليك هكذا كيف شفنا من قبل، فغادي ننفذ واحد الميثود اللي غادي ننفذ فهي اد ديبونس. هي هادي كنظن بان اد ديبونس حيت شفتو هنا عطاني فما اد ديبونس هكذا ماشي حيت شفتو عطاني واحد السميه في شكل اد ديبونس. فدابا فاش نكليكي على هاد البوطون اللي هو موان فغادي يصيفط لي انا داك الداتا اللي هي لوبجي اللي فيه. مثلا انا دخلت هنايا في لو شون دخلت لوكاسيون فيها 1000 درهم مثلا. فاش غنكليكي هنايا هذيك الداتا غادي تكون في هاد لوبجي هذا. هاد لوبجي الداتا غادي نصيفطها انا للديبونس ومعها البيوس. فدابا شنو بقى لي انا هنايا في الديبونس نستقبل داك البيوس، ومنين نستقبل البيوس نستقبل معاه حتى الداتا ونزيدها في هاد الديبونس هاد الأراي هادي. فهادشي اللي غادي نشوفو في الجزء القادم. فما تبخلش علينا بجيم وبارطاجي ونشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.